البنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ واش المباركه، الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر المركز ديال الحامض بغيت نشاركو معكم اللي تنحتاجو فيه الحامض. من طبيعه الحال انا عندي هنايا 2 كيلو ديال الحامض، كنحتاج ليها كيلو ديال سنيده، يعني كيلو ديال الحامض كنحتاجو ليه نص كيلو ديال سنيده. هادشي اللي كاين البنات. كنحكوا لي الحامض هكا بحال هكا القشور، غير هاد الصفوريه ما كنحكوش حتى كنوصلوا هذا اللي مر. نحكوا هاد الكميه كامله، كنحكوها في الحكاكه رقيقه. انا عندي سنان غلط وهذا كنبقاو مستمرين بحال هكا نحكوا هاد الحامض كامل اللي عندنا كله يتحك، ونتلاقاو ان شاء الله باش نعصروه نديرو فيه السنيده. كاينه كامل، ها هو. دابا غنعصروا ليه هذا الحامض، نعصروه كامل عاوتاني تتبقى نديروه هنا. انا نبقى تنكمل الكميه باش ما نطولش معكم الفيديو، نجي شويه. بعد ما كملنا الكميه ديالنا، نتوما العظام ودوك القشور كيبقاو هنايا ما كنديروهمش. صافي تنكبوا الكميه ديالنا هنا كامله، نكبوا عليها سنيده، نديرو داك الكيلو اللي قلنا ديال سنيده. قلنا 2 كيلو ديال الليمون، كنديروا ليها كيلو ديال سنيده. كنخليوه هكا البنات ساعه تنحركوه بمعلقه، ساعه تنحركوه بمعلقه الخشب بحال هكا حتى كيذوب السكر. يعني 6 سوايع ولا هذا هو جالس في الكوزينه محطوط، وحنايا كنشقاو ساعه نعريو عليه ونحركوه. فيه شويه ديال تماره ولكن راه كيجي غزال فن. ملي كيذوب داك السكر كامل كنصفيوه صافي. وهاد القشور البنات انا ما كنلوحهمش، يعني بحال دابا بغيت نصيق داري غنغلي واحد الكميه كبيره من هذا الحامض، كنصفيه ونصيق به داري، كيعقم ويعطي واحد الريحه غزاله من داكشي. والحامض كله فوائد ما شاء الله، غزال الحامض. غنوريكم البنات ملي كنصفي هذا، غنوريكم القشور اللي كنصفي من بعد. الحامض ديالنا ملي تنصفيوه وتنديروه في الفريغو تيجي بحال هكا. هانتكم كتهزوا غير 2 معالق، تيجي تبارك الله غزال. تهزي 2 معالق وديري شي 6 الكيسان ديال الماء يطرو مثلا، كيجي منعش جدا. هاد القشور ملي كنصفيوهم ما كنلوحوهمش، هادو يصلحوا الكيك، الصابلي، كيصلحوا لكل شيء، كيجي بنين داكشي. كنديرهم انا في بواطه نسد عليهم، كيبقاو عندي حتى العام ماشي مشكل. وهذا العصير هذا غادي نصايب واحد العصير ونوجدوه مع بعضنا، اللي تيجي بزاف مواتي مع الحامض. نتلاقاو ان شاء الله. العصير ديالنا هو وجد البنات. الشكل النهائي ديالو هو هذا طحنته مع سكينجبير ونعناع، كيجي غزال منعش بزاف. وهذا خليته هكاك، ويمكن لكم تطحنوا معاه الخوخ الفريز اللي كان، اولا تخليوه بحال هكاك مثلا يجي شي ضيف بحال هكا عملي دغيا كيوجد. نتمنى منكم تشجيعات البنات، وشكرا لكم بزاف والى وصفه اخرى ان شاء الله. كنت معكم ام هبه، شهوات ام هبه.